Alors au lieu يلتهى بالشعب الجزائري، يلتهى بالشعب تاعو اللي راه ضايع، وباع symboliquement الاراضي لفرنسا اللي كانت البارح كانوا يقاوموا فيها ويحاربوا فيها، اليوم استعمرتهم، ودوك حابين يدوا الجزائر. ما دام رانا واقفين نساء ورجال، احنا malgré بيناتنا نتاكلوا، بصح اللي يجي براني ما نخلوش اليد على ما نخلوش بعضنا بعض اليد يد تاع برا. ومروك قول لهم النظام المغربي وراكم وزمن طويل، يا شبر تاع الارض تاعنا ماكو داخلين، وما كان لا الحدود تفتح لا والو. المخدرات اللي راكو تخدموا فيها ترهجوا بها في ولادكم وفي ولاد الجزائريين، يا اللي حاسبين روحكم مسلمين، احنا هنا واقفات نساء ورجال واقفون يا المغرب ويا نظام المغربي. غير الجزائر اللي ما تكحلوش عليها، غير الجزائر يا المغيرين، موتوا بالغيره يكاليتكم. البترول واش دار فيكم؟ البترول واش دار فيكم؟ انتم ما عندكم والو، ما عندكم والو، عندكم غير السياحه كلاتكم، كلاكم غير فرنسا كلاتكم.